السلام عليكم إخواني أخواتي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا درس جديد على لوجيسيال ديال فوتوشوب. هذا الدرس غادي نقوموا بالعمل ديال بيليكول دان فيلم سو فوتوشوب افيك بليزيور ايماج، وهذا الشكل اللي غنقوموا به اللي هو على هذا الشكل التالي. اولا غنقوموا بعمل ديال هذه الخلفيه، هذا لو فون غادي نخدموه افيك بليزيور فيلتر. ابري غادي نخدمو هاد لو بيليكول دو فيلم اللي درت فيه هاد لي 4 زيماج ديالي ان شاء الله غادي نشوفوهم من بعد ما نخدمو الخلفيه ديالنا. اولا غادي نمشيو نديرو نوفو دوكيمون، فيشي نوفو دوكيمون. دونك هنايا لا طاي ما تتبانش عندي، غنحاول نكليك على بابي فورما انترناسيونال، تعطيني باغ اكزومبل اون فا شوازير فورما A4 11 سنتيمتر. هنايا غناخدو لا ريزوليسيون 300 et le mode CMGN et on va valider. دونك هنايا كيف ما تشوفوا عطاه ليا اون فورما بورتري، انا بغيتو اون فورما بيزاج. دونك غنمشي للمنيو ايماج، روتاسيون، ونكليك على انجل 90. فوالا هو اون فورما بيزاج. سي باغ اكزومبل انا بغيت نخدم لو طرافاي ديالي او ميم طون نشوف لو موديل اللي غادي ندير بحالو، في هاد الحاله تنمشي تنكليك على لو منيو فونيتر، réorganiser par 2 vignettes verticales. Donc تنمشيو لو منيو فونيتر، réorganiser par 2 vignettes verticales. هنايا تافيشي ليا لو موديل ديالي اللي غنخدم انا عليه ان شاء الله، et en même temps تافيشي ليا لو بلان دو ترافاي اللي غنخدم عليه. اولا غنحاول ناخد لي كولور ديال لاير بلان اللي عندي هنايا، فهاد لو ديزاين اللي عندي في لاير بلان غنمشي نكليك على لا كولور ديال بروميي بلان، et après je sors pour piquer la couleur اللي عندي في الموديل عندي هنايا. فوالا هو عطاني ان بلو سيل، جو فاليد، ونكليك على لا كولور ديال لاغيير بلان، ونكليك على هاد لو بلو اللي عندي هنايا et je valide. فوالا هو عطاني لو بروميي بلان في هاد لا كولور و لاغيير بلان فيه هاد لا كولور. دونك باش يمكن لي نقوم بهاد العمليه خصني ضروري نكليك على لوتي ديغرادي. دونك تمشي لوتي ديغرادي، هنايا تنتيقن بانني عطاني لي كولور كو جي شوازي في هاد لو موديل ديالي، هما تنتيقن منهم بان هما هادو. جو فاليد. لو تيب دو ديغرادي اللي غادي ندير سي ديغرادي لينيير، ناخد لوتي ديغرادي لينيير، وهنايا غنحاول نهبط avec 2 cm et en cliquant sur Shift باش يعطيني لو ديغرادي يكون aligné. فوالا دونك تنحاول نخليه على هذا الشكل هذا. ابري تنمشي تناخد لو منيو فيلتر ديفورماسيون اوند. دونك حاولوا تسجلوا معايا دو سيركوي، تنمشي لو منيو فيلتر ديفورماسيون اوند et je clique sur اوند. هنايا هو عطاني الشكل كيف ما هو كان. دونك هنايا نحاول نكتب 120 وهنايا نديرو 121، وهادو خصهم يكونوا او ماكسيموم، ما خصهمش يكونوا على هذا الشكل هذا. نورمالمون تيكونوا هكذا، غادي نفاليديهم كوم سا ونحاول نجلسيهم توس او ماكسيموم، وننزل فورما ريكتونغولير. افون راه يقدر يعطيه لكم على هذا الشكل هذا، خصك تكليكي على l'option rectangulaire 120 121 998 999 et l'échelle يكون 100% horizontalement et 100% verticalement. وهنايا نخلي بيكسل دو كونتور et je valide. فوالا يعطيه لي على هذا الشكل هذا. ابري غادي نمشي ندير فيلتر ديفورماسيون كوردوني بولير. ملي تندير فيلتر ديفورماسيون كوردوني بولير تعطيني دو شوا، يعني نزل سوا بولير اون ريكتانغولير سوا ريكتانغولير اون بولير. حنا غادي نعزلو ان شاء الله هذا الشكل هذا. فوالا دونك
une fois نكون satisfait من les couleurs ديالي ومن الديزاين اللي بغيت، هاد الحالة غادي نمشيو نكرييو هاد لو بيليكول ديالنا ونشوفو لا ميثود كيفاش غادي نكرييو. برومييرمون غنمشيو نكرييو نوفو كالك. دونك فوالا ندير نوفو كالك وغنكليكي على لي كولور بار ديفو اللي هو لو راكورسي ديالهم سي دي. دونك الا بغيت هنايا تعطيني هاد لافورمول لو راكورسي ديالها سي دي. Donc, تنكليكي عليها وتمشي pour remplir avec la couleur ديال le premier plan اللي هو le noir, je clique sur Alt supprimer. D'accord? Et après غادي نمشي نديرو un autre calque. Voilà. Et on va inverser les couleurs. On va dire Alt supprimer. Donc عطاتني هنايا في le calque numéro 1 le fond rempli en noir et le calque numéro 2 le fond rempli en blanc. هنايا نديرو واحد la déformation. Pour appliquer la déformation تندير CTRL T. Donc la déformation c'est la transformation manuelle. نمشيو édition transformation manuelle CTRL T. Voilà تعطيني CTRL T ونحاول نصغر la taille ديال هاد le cadre blanc le rectangle blanc. نحاول نصغرو ولكن بغيت نصغرو من لي دو كوتي من التحت ومن الفوق. فوالا دونك انتوما تلاحظوا معايا او نيفو ديال لا هوتور il change. نحاول نعزل هنايا 75 لي ميزور ديالي او بيان نجي لهنايا لا كاز هوتور وندير 75. ابري نحاول نصغر من لا طاي ديالهم من هاد دو كوتي هذا وندرك على الت باش يصغر من لي دو كوتي ونحاول ندير لا طاي ديال لارجور ديالو نحاول ندير 95 et je valide. D'accord? Ou bien je clique sur, je tape entrée, ou bien je clique sur valider la transformation. Voilà. Maintenant, on va fusionner les deux calques. Donc on clique à l'oulania et shift, on clique à la tania. Après, pour fusionner les deux calques, c'est-à-dire CTRL E. Le raccourci pour fusionner deux calques, c'est CTRL E. Après, j'applique la transformation CTRL T. Pour certaines, la transformation de la couleur blanche et la couleur noire. Le chaînage, je vais activer le chaînage bin largeur et la hauteur. Et je clique à l'icône indienne. Voilà, maintenant le chaînage entre largeur et la hauteur est activé. On avec les flèches directionnelles vers le bas, comme ça, tel 20%. Voilà. Voilà. Une fois les mesures de 20%, je valide. Il y a 20%. Voilà. Je tape entrée. Voilà. Après, pour dupliquer le calque, l'objet d'y aller, je clique sur Alt et je glisse avec Shift associé et j'essaie de les coller entre eux et j'essaie de le déplacer avec la flèche directionnelle. Après, je vais fusionner les deux calques, Shift pour sélectionner les deux calques, CTRL E et après, en dupliquer les deux cases ou bien les deux formes, je vais les coller avec les flèches directionnelles à droite. Voilà. Maintenant, on va fusionner les deux calques, CTRL E. Voilà, تعطيني هاد la forme ديالي على هاد الشكل هذا. دابا نحاولوا نفيديو هاد لو بلون. دونك في هاد الحالة تناخد لوتي باغيت ماجيك. outil baguette magique, تنكليكي في هاد لو بلون اللي عندي هنايا. دونك جو سوبريم هذاك لو بلون اللي عندي في هذاك الموديل. داكوغ. دونك اول حاجه نحاولوا نديرو هي ندير هاد لي كارو اللي عندي هنايا اي بور لي فيدي نحاول نفيديوهم افيك لا غوم. دونك ناخذ الاوتي غوم نورمال وننزل هنايا فورما كاري. فوالا. Je clique à la format carré.
ونشوف لا طاي اللي عندي هنايا، نحاول نزيد شويه في لا طاي. فوالا فورما كاري على الشكل هذا. نزومي كونترول بلس ونشوف. فوالا دونك نصغر شويه لا طاي، نصغر شويه. فوالا على هذا الشكل هذا. دونك هنايا نحاول نكليكي ان بروميي كليك اي شيفت في لوطر كاز. دونك انتوما تلاحظوا معايا يعطيهم لي مع بعضياتهم، يعطيهم لي. انا ما بغيتوش على هذا الشكل هذا. دونك في هذه الحاله خصني نمشي نفتح لا باليت فورم، وهنايا نمشيو لي با ونحاولوا نوسعوا بين هذوك لي كارو ديال لاكون. نعزلوها هكذا 180. دابا نمشي ندير ان بروميي كليك هنايا وندير شيفت ونكليكي عندي هنايا. فوالا تعطيهم لي سيباري. دونك on va faire la même chose en bas. دونك غندير هنايا ان كليك شيفت، تنبقى برك على شيفت وتنكليكي عندي هنايا. فوالا دونك هنايا انا وجدت هاد الشكل ديال البيليكول ديالي، خصني انسيري فيهم لي زيماج ديالي. دونك باش نانسيري لي زيماج اون فا فيغ غليسي لي زيماج ديالنا، او بيان نمشيو لو دوسي ديالنا وهذا. فوالا ها هما لي زيماج. On va glisser la première image comme ça. ونحاول نصغرها avec shift la case ديالها. فوالا نزومي ندير شيفت نعاود نكبر ليماج ديالي avec shift باش نجيبها في قلب الكاز. جو فاليد ونديرها derrière لا فورم ديال البيليكول ديالي. نزومي عليها بشويه عندي هنايا، نحاول نحطها في هاد الشكل هكذا. لاحظتوا معايا ليماج il ديباس. دونك في هاد الحاله خصني نسوبريمي هاد لا بارتي لي فايتين البيليكول ديالي، لاكاز في هاد لاكاز لي فيد. دونك انا بغيت محتاج بهاد لا بارتي اللي تبقى عندي هنايا. اش ندير؟ تنمشي ناخد لوتي دو سيليكسيون ونسيليكسيوني هنايا فوق لا بوند نوار. Voilà, où je dois obligatoirement, باش يمكن لي نسوبريمي اون بارتي من ليماج، ما يمكنليش نسوبريميها بهذا الشكل هكذا. غادي نحاول نبيكسيليزي لو كالك ديالي، بيكسيليزي لو كالك. فوالا دونك وهنايا جو في انفيرسي لا سيليكسيون ديالي vers l'extérieur. دونك pour inverser la sélection ندير كونترول شيفت اي، ou bien le raccourci ديالها انترفيرتي لا سيليكسيون كونترول Shift I. Voilà, la sélection vers l'extérieur. Maintenant, je peux supprimer. CTRL D pour désélectionner. Now, on glisser l'autre image, le dossier d'Yali. Voilà, la deuxième image. On sera la même chose avec Shift. On sera avec Shift ou Alt. Je mets les deux côtés. Voilà, vous voyez. Avec l'outil de déplacement l'image ديالي في لاكاز ديالها. زومي شويه pour voir. كونترول تي نعاود نزيد نصغر منها شويه على حسب الشكل اللي بغيت انايا. فوالا نبقى avec les flèches directionnelles. Je valide la transformation ديالي. دونك كيف قلت قبيله هاد لو كالك ديالي اللي اون فورما اوبجي ديناميك، c'est-à-dire اللي بروتيجي. نتوما تلاحظوا معايا نحاول ندير نسوبريمي. Premièrement, je dois inverser la sélection ديالي CTRL SHIFT I. هيا la sélection خرجت vers l'extérieur. وندير je clique sur le bouton supprimer. Voilà, تقول لي impossible d'effectuer cette opération car vous ne pouvez pas modifier directement l'objet dynamique. Donc, في هذه الحالة, je dois transformer mon calque en format objet, en format pixeliser le calque. Maintenant, je peux supprimer. Alors, regardez, je clique sur le bouton supprimer et donc il supprime l'extérieur. On va faire la même chose avec les autres images. CTRL D. Je glisse la troisième image. CTRL
Donc Shift et Alt pour réduire la taille. Je valide la transformation avec l'outil de déplacement. Voilà, CTRL T. نحاول نكبر شويه لا طاي ديالي باسكو جاتني صغير من لاكاز ديالي. جو فاليد نديبلاسيها على هاد الشكل هذا. ابري هنا غادي نديرو اوتي دو سيليكسيون. نحاول نجيب لا سيليكسيون ديالي sur le cadre noir على هاد الشكل هكذا. نانفيرسي لي كولور مي انفيرسي la sélection d'Yali. Avant d'inverser la sélection, je clique sur pixeliser le calque et CTRL SHIFT I et je supprime. CTRL D pour désélectionner, importer l'autre image. Voilà, c'est la dernière. Donc SHIFT et Alt pour réduire l'image. Pardon. Déplacer là. Voilà. Je valide la transformation en tapant sur Entrée. Le zoom. Je prends la sélection, outil de sélection. Pixeliser le calque. CTRL SHIFT I pour inverser la sélection. Voilà. Et je supprime. Voilà, CTRL D pour désélectionner. Alors maintenant, on va fusionner les calques Kamlin. Donc, cliquez sur le premier calque, l'effet pellicule d'Yali. Une client renommé le calque d'Yali, je fais double clic ici. Et pellicule. Voilà, je valide. Donc, on a les images d'Yali. نحاول نفيزيونيهم كلهم. لا درت كونترول او كيعطيني لا فيزيون ديال لي كالك ديالي كاملين ومشاو ليا لي كالك دوريجين. مي انا بغيت نحتفظ بلي كالك دوريجين. دونك تندير كونترول الت زد. جو في انيلي سيت اوبيراسيون. دونك جو في لي سيليكسيوني. مي cette fois-ci on va faire contrôle alt e. Contrôle alt e. Voilà. Donc voilà, j'ai fusionné les calques ديالي. عطاهم لي هنايا فيزيوني اي واحتفظت بلي كالك ديالي دوريجين اللي كنت خدام بهم. سبحان الله نبغي نبدل شي ايماج بار لا سويت. دونك تنحتفظ بهم et je vais les regrouper dans un dossier en cliquant sur CTRL G. Voilà, ما جمعتهم في un dossier. نحاول نحيد لهم l'œil pour les masquer. Voilà, ونخدموا بهذا الموديل ديالنا. Voilà, CTRL plus pour zoomer. هنايا باش ندير هاد لا ترانسفورماسيون ديالي غادي نجي ندير كونترول تي. وهنايا لي تيب دو ترانسفورماسيون موجودين عندي هنا. تنكليكي على هاد ليكون اللي عندي هنايا وتتعطيني لي ديفيرون تيب دو ديفورماسيون. كاين ارك انتيريور ارك سوبيريور انسي دو سويت. هنا اون فا شوازير لا ديفورماسيون درابو. فوالا وعطاني على هاد الشكل هذا. تيمكن ليا نبدل لو سونس en cliquant sur هاد لو بوتي كاري اللي عندي هنايا. فوالا هنايا نحاولو نعزلوها بهذا الشكل هكذا على حسب الموديل ديالنا. وهنايا je vais valider ma transformation ونعاود نactiver la transformation pour faire une autre déformation qui est la déformation perspective. Donc je fais CTRL T et je clique avec le bouton droit sur l'objet ديالي وتلقى déformation perspective. Voilà, la déformation perspective, lorsque je clique sur le poignet, regardez, donc il fait comme si il rassemble les points entre eux. Ou هنايا نحاول cliquer vers l'extérieur, je vais faire glisser ça vers l'extérieur, il éloigne les points بيناتهم. Voilà, وتتولي l'image comme s'il se rapproche او اللي تتقرب لعندنا وتتبان غادي جايه من البعيد. D'accord, هنايا باش نديبلاسي هاد لو بوين وهاد لو بوين تنكليك على لو بوين du centre. On déplacer comme ça et après je vais valider avec entrée. تتعطيني الديفورماسيون ديالي على هاد الشكل هذا. ابري نحاولوا نديروا نكتبوا لو تكست ديالنا ونعطيوه واحد ليور اكسترن. هادي حتى هي عطيتها واحد ليور اكسترن هاد لا فورم ديالي.
غنديرو هذا بنيت غنحاول ندير دوبل كليك سور لو كالك ديالي جو في دوبل كليك وهنايا غنعزلو ليور اكسترن ونحاول اوغمونتي في لا طاي لو بوسي ديالي ولكن عندي بليزيور شوا ديال ليور اكسترن كاين عندي هاد الشكل وكاين عندي هاد الشكل وهذا نحاول ندوزو عليهم نشوفوهم وهذا وهذا دونك تنظن هذا هو الشكل اللي هزلت انايا في الموديل ديالي هذا دونك نزيد شويه نشوف فوالا وهذا ونحاول اجوستي بغيت نبعد ولا نقرب على حسب الموديل وعلى حسب لو بوزوان ديالي وهنايا فوالا ليور اكسترن هي درتها بهذا الشكل هكذا اي جو فاليد ابري نمشيو ناخدو لو تكست لوتي تكست ونكتبو هنايا بيل ناتور دونك لوتي تكست غادي نكليكي هنايا لاحظوا معايا ملي تنكليكي على لوتي تكست il crée son propre calque دونك غندير هنايا ماجيسكول بيل ناتور فوالا on va changer la police نديرو شي police كون ديزاين ديالها زوين je vais faire une sélection ديال لو تكست ديالي je fais double clic sur le T وهنايا غنكتبو واحد لا بوليس سميتها بريستينا جو فاليد ونزيد ليها في لاطاي ديالها فوالا بلون ونحاول نديرها في لو بلو غنحاول ندير دوبل كليك سور لو تكست ديالي هنايا باش نشونجي لي كولور ديالي تنكليكي هنايا ونحاول نعزل ان بلو بحال هادشكل هكذا اي جو فاليد دونك هنايا نزيد ليها شويه في لاطاي فوالا ونحاول نعطيها واحد ليور اكسترن دونك جو في دوبل كليك سور لو كالك ديالي باش يدخلني لي ستيل دو كالك ها هما لي ستيل دو كالك اولا نعطيها ان كونتور اون بلون ها هو الكونتور اون بلون نقصلو من لاطاي ديالو شويه ونزيد له ليور اكسترن ونزيد شويه في لاطاي شويه في الغوصي فوالا نقص شويه من لاطاي ديالها كمسا ونشوف لو بيزوان ديالي في ليور اكسترن فوالا اي جو فاليد فوالا فوالا دونك دابا ملي كملنا لو تكست ديالنا درنا له لا كولور درنا له ليور اكسترن غنديرو له لا ميم ديفورماسيون كيف درنا les images ديالنا قبيله donc غادي ندير la même chose donc pour faire une transformation pour le texte on fait CTRL T donc CTRL T كيعطيني هاد ليكون اللي عندي هنايا غادي نكليكي عليها ومن بعد غادي يعطيني les différents types de déformation et on va prendre la même chose une déformation sous format drapeau voilà وهنايا عندي toujours هاد le petit carré يمكن لي ندير بها la déformation اللي بغيت وانا نحاول ندير لا ديفورماسيون qui suit حد la forme ديالي donc et je valide voilà ونحاول نديبلاسي mon texte تل la forme ديالي donc وتيحاول ياخد la forme ديال les images ديالي بحال هاد الشكل هكذا هنايا تلاحظوا معايا واحد لو لوغو درتو عندي هنايا في هاد الموديل ديالي سي مون كاشي سي مون لوغو هاد لو لوغو ديالي كومون جو لي كريي باش نكريي باش خصني اولا جو لي بريباري دون لي فورم نمشي لوتي بانسو ندير نوفو كالك لوتي بانسو ونلقاه في لي فورم ديالي عندي هنايا لي فورم بريديفيني هو هذا وهنايا هاد لي فورم بريديفيني نمشي نجي لهنا وندير ان كليك سي كوم ان كاشي فوالا وتعطيني لو لوغو ديالي يمكن لي نديرو سوا اون بلون سوا اون نوار ندير لي كولور اون بروميي بلون اون نوار ناخد لو بانسو ديالي توجور لا فورم ديالي عندي هنايا اي جو كليك سور نوفو كالك وتعطي ليا اللوغو ديالي بحال هادشكل هكذا الوغ هاد العمليه كيفاش قمت بها دونك اولا غادي نمشي ناخد لو لوغو ديالي كو جي بريباري دون هنايا دون إليستراتور غنسيليكسيونيها كونترول سي نكوبيها ونمشي ندير نوفو دوكيمون
دونك غنمشي ندير دون فوتوشوب فيشي نوفو دوكيمون، ندير في لي ميزور ديالي فوالا نديرو اون سنتيمتر، نديرو 10 sur 10. Voilà, je valide. وهنايا نحاول نكولي mon logo CTRL V en format objet dynamique. من الأحسن je préfère يكون في le noir. On supprimer, importer. On supprimer l'arrière-plan. Voilà, je fais glisser ça sur la poubelle. وهنايا غنمشي ندير image, rognage. On va essayer de rogner les pixels transparents. Pixels transparents, je valide. Vous certainez juste. Image, rognage. Voilà. Et je valide. Maintenant, cliquez sur édition, définir une forme prédéfinie. On a soit mon cachet ou bien ma signature. Donc on va dire ma signature. Ma signature. Et je valide. Voilà. On va mettre le fichier ديالي بلا ما نسجلو. C'est pas la peine. ومتى نمشي هنايا دون لي فورم ديالي عندي هنايا البانسو تنهبط لتحت وتلقى ها هو ما سيناتور افيك ان داها. دونك ملي تناخدها يمكن لي نجي ونكشطي في لوندروا اللي بغيت انايا بوغ كوم سا نخلي مون لوغو في جميع لي دوكيمون اللي بغيت ندير انايا. فوالا دونك تنشكركم على حسن التتبع ديالكم، ونتمنى يكون الشرح ديالي عجبكم، ونتمنى تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وديروا لايك وتفعلوا الجرس بطبيعة الحال باش لا بغيتو يوصلكم الجديد ان شاء الله.